السعلة تعتبر ردة فعل من الجهاز التنفسي على أمر غير طبيعي يواجهه، لذلك يجب عدم غض النظر أو الاستخفاف بالأمر على اعتبار أنها ستنتهي مع الوقت. السعلة بتنقسم لنوعين، السعلة الحادة اللي هي بتكون شورت تيرم، يعني مداها قصير، تتراوح بين الأسبوع والعشرة أيام. هيدي السعلة اللي كل العالم بتتعرض لها خلال السنة مرة أو مرتين، عادة أسبابها بتكون أمراض فيروسية بالجهاز التنفسي أو بكتيريا، وعادة علاجها بيكون أو بتروح منها لحالها أو أنتيبيوتكس. السعلة المزمنة تطول أكثر، عادة بيكون عمرها أكثر من 6 أسابيع. أسباب السعلة متنوعة، منها أساسية أي لها علاقة مباشرة بالجهاز التنفسي، ومنها أسباب أخرى من خارجه. الأسباب اللي بتكون من الجهاز التنفسي للسعلة المزمنة هن مثل الربو والحساسية، الانسداد الرئوي المزمن اللي بيصير عند المدخنين، التليف الرئوي، بعض الالتهابات المزمنة بالرئتين مثل التهاب السل، واللنج كانسر. الأسباب اللي بتكون من خارج الجهاز التنفسي هن مينلي شيء بنقول له الاسيد ريفلكس او ما يعرف بالارتجاع المريئي، في بعض الادويه اللي بتسبب سعله مزمنه خاصه مثل بعض ادويه الضغط، وعاده السعله المزمنه لها سبب ما بنعالجها بادويه السعله. يعني نحن بنشوف ناس كثير بالعياده جايين على العياده عم ياخذوا ادويه سعله صار لهم اشهر وما عم تروح سعلتهم، وبيطلع عنا سبب اخر للسعله. الفحص الطبي المبكر يساعد على كشف السبب الأساسي وبالتالي معالجته قبل أن تتفاقم الحالة، لذلك استشيروا الطبيب المختص في حال معاناتكم من سعلة مزمنة.